عليكم Azul fellawen pour toutes les Algériennes, les Algériens، الناس الغربة، الناس le monde arabe et le monde entier. Voilà، اليوم رانا في الجنازة تاع فنانة مشهورة بزاف ونحبوها، اختنا ويمانا نورا، وزوجة الاستاذ المعروف كمال حمادي، غني عن التعريف. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فهمت؟ ما ننساوش غير كيما تودعنا يمانا العزيزة النا شريفة. الله يرحمها. الله يرحمها في رحمة الله. Ça fait un grand honneur pour nous كي انا الاول كان لي الشرف يعني حتى باش نحفظ غنية من اغاني شريفه، ولو انا ما نغنيش kabyle، mais j'aimerais bien les chansons kabyles. انا هنا نعاونوك. فهمت؟ Voilà، هذه هي، ونحيي كاع الفنانين، والله يرحم كاع اللي ماتوا وهم سابقين، وحنا ان شاء الله من اللاحقين، وما كانش اللي راح تدوم له. امين. هاي، السلام عليكم. الصحة، السلام.